Coucou les amis، كي لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف بزاف. رجعت لكم فيديو جديد. عارفه راسي غبت عليكم شي جوج سيمانات، ما صورت لكم حتى شي حاجة. المهم، هذا الفيديو هذا راه كان عندي، غير انا ما قدرتش نمونطيه لكم لانني كنت شوية مريضه. المهم، خليكم معايا، ما تمشيو فين. المهم، هنا تبارك الله كنوريكم الشتا. تبارك الله، العام جات قوية ما شاء الله، وشوفوا ليا الارض كيفاش ولات. ناض واحد الربيع، واحد الخضر اللي هو زوين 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 تبارك الله. Bon، هنا البنات كن partager معكم الكنافه ديال، ماشي الكنافه وانما هو واحد التحلية كيكون فيها الكنافه وديال ال pistache والشوكولا وال fraise اللي كتجي من Gaufrero. يعني شحال هاديك كنت كن partager معكم، ودابا رجعت عاوتاني خديتها. خديت الماتشا، صراحة ما عرفت علاش كتعجبني. كاينين الناس اللي ما كيبغيوهاش، ما عرفتش علاش. المهم، انا vraiment كتعجبني، كتجيني صحيه. وخديت هاد la bûche ديال ال mangue، كتجي vraiment fraîche عندهم، يعني كتكون جديده، يعني تحسي بداك le mangue اللي هو جديد، يعني ماشي شي حاجة اللي قديمة كيف ما كتلقاوها في البلايص الاخرين. صافي، المهم الماتشا ديالي كنبغيها هكا تكون glacée، وصراحة الحلاوة ما كنبغيش فيها الحلاوة بزاف، زعما كنبغيها هكا تكون طبيعيه. والكنافه حتى هي كتحمق يا اختي، اللي كتشهد تسمح ليا. Vraiment هاد النهار هو اللي كنا يعني خرجنا فيه، لانه كان شحال هادي ما خرجناش، وكانت يعني الشتا دائما، la semaine كلها كدوز فيها الشتا. حتى هاد النهار كان شوية هكا، بان شوية الحال، شوية هكا ناشف وصافي، شي شوية عاد خرجنا. واخا هكا كان الريح بزاف، وحتى البحر كان هايج، يعني واخا هكا ما تيبانش في الكاميرا كما تيبان، ولكن راه كان هايج لواحد الدرجة ما كتتصورش. صافي، وهنا رجعنا للدار. المهم، ما صورش لكم تما كاينه في كارفور. المهم، هادشي اللي كناخذ دائما، Maltesers، هاد البسكوي ديال الكرموس، اول مرة ناخذ، زعما الصراحة كيعجبني الشكل ديالو. انا كيعجبوني البسكوي كيكونوا بحال هكا. وخديت هادي حتى هي البنات زوينة ديال les bébés. وهادي الزريعه راكم عارفين، Oreo، هاد المكسرات اللي كنت كناخذ دائما، عيشه ديال confiture ديال citron، هذا البنات كيجي فن فن كيحمق، ونسكافيه، هذه حجم عائلي، نوتيلا و Kinder Bueno، هذه راكم عارفين بلا ما نقول لكم شنو هي، كوكيز. ومهم، ماشي خديت هذا جبنا البنات ديال الثومه، كنت خديتو كنمونطي لكم دابا وانا جربته، يعني كنفطر به في الصباح، vraiment كيحمق. عندهم زوين، تاخدي بالغرام اللي بغيتي، زعما prix زعما اللي كتمشي على جهدك. صافي، هذه هي التقديه ديالي كالعاده، راكم عارفين التقديه ديالي كيكون فيها داكشي اللي تنحتاجو انا، ماشي داكشي ديال الدار، حيت داكشي ديال الدار كيجيبوه العائله، راكم عارفين. Bon، وفي موموسو، ماشي موموسو، موموسو مشى بالينا مع مينيسو. موموسو خديت من عندهم هاد الماكينات هادو، عندهم زوينين، ماركة اللي ما كدير لا حساسية لا حتى شي حاجه. كيجيو فيها ثلاثه، فيهم l'aloe vera. وهذا بحال الصباغات الحجبان، هادي كديريها وكتقشري، زعما كتحيدي ديك الطبقة الفوقانيه وكتبقى عاطي غير داك l'effet. يعني الناس اللي كيبغيو هكا بشكل يومي ما بقاوش يديروا بزاف، كتجي هي. المهم، انا اللي كيعجبني في موموس انه ماركة اللي جربت les produits ديالها وما كيديروا ليا حتى شي حاجه. هذا حتى هو قلم ديال ال traçage، كتجي فيه شيته وكيجي فيه واحد القلم رقيق باش كتخدمي الحجبان هكا شعره شعره. ها نتوما شفتوا كيفاش كيجيو. المهم هادشي اللي خديت، صراحة ما خديتش شي حاجة بزاف لانه باقي عندي داكشي اللي انا واخده. وهنا مشيت درت جولة عند مول المكياج اللي كيكون عند داكشي، راكم عارفين، les accessoires، les produits، بساطة من دادر، كلشي تتلقاوه عنده. الا بغيتو شي مرة نصور لكم فيديو اللي بوحديتو خاص غير بهادشي بالتفاصيل، راه انا درت غير مقتطفات، زعما ما صورتش كلشي. ها نتوما les accessoires، عنده اي حاجة تبغيوها. ولا كنتو intéressés نبقى نقول لكم حتى الثمن، نقولوا لكم نتوما، غير خليو لي الاقتراحات ديالكم في les commentaires وانا غنصورهم لكم. المهم عنده داكشي صراحة زوين، يعني في المتناول، داكشي اللي تقدري، شي حويجات اللي كنشوفهم انا حتى في les sites web كتلقايوه جايبهم، يعني حتى les produits عنده موجودين. ها نتوما كتشوفوا معايا كاملين كاملين كاملين، les plaques ديال الشعر، les soins de cheveux، de visage. شوفي ليا هذا شحال cute، هاد الارنوب، حتى البنيتات الصغار، زعما بغيتي تاخدي البنيتات المقيبطات ديال الشعر، التويشيات، هادو تلقايهم عندهم موجودين. و des fois بلا ما تشري الصراحة كتبغي تجي غير تشوفي هاد الشكيلات، تيقول لك اللي ما شري يتنزه. كتبغي تشوفي غير هكا هاد الالوان وهاد المناظر، سبحان الله النفسية ديالك كترتاح. هادشي غادي يعرفوا ليه غير البنات. المهم هنايا ملي ساليت صافي، دزت عند هذاك السيد اللي كناخذ عنده الزريعه وداك الشيء، داك التخربيق اللي عنده صراحة ما كنلقاه حتى شي بلاصة اخرى. des fois des trucs عنده ما كنلقاهمش حتى في كارفور ولا في مرجان، شي لعيبة تيجيبهم هو، سبحان الله ما كنلقاهمش. راه اللي متبعني في انستغرام راني حاطه لكم la page ديالو، لا بغيتو تعرفوا فين كاين و localisation ديالو. شوفوا لي هذه خضر مجففة حتى هي خديتها. وعنده جميع الانواع ديال الشوكولات اللي طيح لكم على البال، بالاحجام والاشكال والانواع، داكشي عنده كيحمق. وعند الفواكه الجافه كيف ما كتعرفوا، ها نتوما شوفوا لي الاشكال اللي عنده كي دايرين. عنده بزاف د الحوايج صراحة كدوخي دوخي، تكوني باغا حاجة ما تعرفيش شنو تاخدي. المهم هاد المرة déjà صورت لكم من عنده، كنت خديت ديك المرة الفواكه، هاد المرة خديت الخضر باش نجربها. ها هي خضر مجففة بالتبريد، تلقاوها عنده 30 درهم، تاخدي فيها كلشي مخلط، كلشي مخلط، زعما ما تضيعي من حتى شي حاجه. ماشي بحال ملي كتاخدي في العبار كيزقلوا لك شي حاجة ما تذوقيهاش، هنا كيكونوا جامعين كلشي، يعني كلشي غتجربيه. هاد المرة خديت عنده تشكيله مختلفة صراحه، خديت من عنده هادو تيكونوا مغلفين بالليمون، هذا اللوز بالقرفه، صراحة اول مرة ناخذو، acajou بال vanille déjà خديتو، جوز الهند هو اول مرة نجربو من عنده، والزريعه البيضاء حتى هي مقشره. المهم خديت هاد المرة شي حوايج اخرين ما كنتش خديتهم هذيك المره، اللي تفرج في الفيديو اللي قبل غيعرفني اشنو خديت. المهم هاد المرة حاولت ناخذ شي حاجة اللي مبدله، باش كل مرة كنبغي نذوق حاجة مختلفه. صافي، وهاد الزريعه بجلوفها، وهاد الكيكه هادي اللي كنشكر لكم دائما، vraiment فنه هاد الكيكه هادي، رطبه فيها واحد المذاق الكاكاو زوين زوين صراحه، اللي ما مجرباش غير يجرب على حسابي. وهاد القليه هادي ديال الشيدر، وهادي عاوتاني فريته، شكون ما تعرفش فريته؟ هادي حتى هي كنا كناخذوها بزاف فاش كنا صغار، هادي حتى هي بال fromage، وهادي عاوتاني بحال. المهم هادو بجوج بيهم. وهذه البنات نصحكم تجربوا. هنا البنات اللي بغى يسول الثمن، هذه هي 30 درهم، كتاخدي 30 درهم وكتعزلي شنو بغيتي. بالنسبة لمول المكياج درت لكم عنده جوله، خديت من عنده هاد الماكينة ديال la cire، كيجيو فيها الريوس ديالها، وحده كتنقي بها الحجبان، وحده كتنقي بها السيغان، وحده، يعني كل راس علاش تيكون. هانتوما شوفوا لي غير les images غتعرفوني علاش تنهضر. يعني كل حاجة كاينه ديال الوجه، كاينه ديال، يعني ما تتخلطيهمش حيت كل موس في شكل. هاد الصباعيات هادو شفتهم دارجين بزاف، وانا ماشي من النوع اللي كيبغي الصباعيات باليدين، دوك الصبيعات كيديرونجيوني. لقيت هادو محلولين، malheureusement لقيت غير هاد la couleur. صراحة انا كنت باغا شي لون اخر هكا noir ولا شي حاجة تمشي مع كلشي، mais ça va لقيت هاد الغوج. المهم هو اللي بقى خديته. كيجيو البنات رطبين رطبين، هانتوما شوفوا سخانين. انا une fois لبستهم كنت جاية من الزنقة يدي باردين، غير لبستو دابا كنصور لكم كيسخنوا ديك الساعه، خذوهم على حسابي. وخديت هاد la boîte هادي اللي كتحافظ على المكسرات ولا شي حاجة اللي ما كتبغيش يدخل ليها البرد كتحتاجيها. وهذا نهار اخر جمعه مباركه، كنا درنا كسكسو، شحال هادي ما درناه صراحه، ومرة مرة كتشهي ملي كتكون العائلة مجموعة، واللي كتوحم سمح لي، حقنا وحقكم في الجنه. صافي الكاسكروط هنا جبت الحليب. Perlé ولا. المهم انا نقول لكم ن partager معكم دانون على حسب تنبغي نتعشى به. حنا من الناس اللي ما كنبغيوش نديرو العشاء صراحه، كنبغيو نعسو خفاف. صافي خديت غير الحليب و دانون Perlé. المهم هما كياكلوا هذا، انا ما كناكلو صراحه، ما تعجبنيش هذا ديال. المهم هذا جديد صراحه، بان ليا فيه البطيخ والخوخ. يلا مخرجينو la marque ديال دانون، ما عرفتش واش زوين ولا لا، حتى نقول لكم كيفاش جاني. صافي هادشي اللي كاين اللي خديت على حساب كاسكروط. هادو les croissants هنايا تيجيو. المهم هادي شنو هذا؟ مقص. وهنا شوية ديال التمر، التمر هانتوما محلومه، ماشي داك القاصح وماشي داك المعسل بزاف، وشوية اللوز وشوية ديال الكركاع. صافي هكا على حسب الطبيصيل وهذا كتبغي تزوقي شويه. المهم خديت هاد الحليوات هادو، ولكن نشوفوا كنصدقوا ليا في الكرتونه، لصقوا هذيك الزواقه. المهم واخا لصقات كيبان بقاو شوية من الفوق، تقولي هكا مزوقين. صافي غنقاد معكم هاد الشيء وغادي نوريكم. Bon حطينا الطبلة ديالنا، استفنا الحليوات، الطبيصيل ديال الفاكهه. هذوك الحليوات مساكن بقاو فيا، جاو طبعوا مساكن من الفوق، بقى النص ديالهم غير في الكرتونه. صافي نسكافي، مقص، هاد الكرواسون. المهم عندهم في المخبزه اللي حدانا كيديروها، كيخرجوها سخونة زوينة في العشيه. صافي هذه هي الطبيله ديالنا. Bon هنا البنات غنشرح لكم علاش خديت هذيك البواطه ال transparente. كتكون عندي الفاكهة تنجيبها بالزايد وما كنبغيهاش تبقى ليا يقيسها البرد، حيت ما تبقاش زوينة. بحال دابا l'acajou وال pistache هادو الى تقاسهم البرد بشي 3 ايام 4 ايام صافي كيلواو، ما كتبقاش في ديك القرماشه. Donc انا تنجيب هادي حيت كتسد على الهواء، كتخليهم كيبقاو كما هما. كنجي كنجمعهم فيهم كاملين داكشي اللي تنجيبو وكنخليهم وتناكل بالقياس، حيت انا من النوع اللي كيبغي كل مرة ناكل شويه. يعني كل نهار تشهيت نلقى عندي في الدار، مابقاش نقول خصني نخرج نجيب نشري، هذا تيكون كلشي عندي حدايا، وكنبقى كل مرة ناخذ شوية حتى ملي كيتسالى ليا وكنعاود نمشي نجيب. يعني ماشي بحال شي ناس سبحان الله كيجيبوا مثلا سقاطه في النهار، خصو يكملها في النهار، خصو يكملها ديك الساعة وصافي تيجلس en panne شهر ما كاينش مشكل تيعاود يشري. انا لا، كنبغي ناكل بالقياس وندوق من كل حاجة وشوية بشوية، normalement هذه الطريقة الصحيحة صراحة. صافي هنا عمرت ليا، donc ما عندي علاش نزيد عليها هادو، déjà هما راه في هاد la boîte اللي كيدير لكم هواية، حتى هي ما كتدخلش الهواء. صافي مالي الدار عاوتاني جابوا شوية ديال السقاطه مع كان واحد الماتش. هادي فيها هادي تعقلوا على ديك بيباس القديمة، هاي كملات قرايتها. شوفوا كيفاش ولا l'emballage ديالها، كيجي فيها اللوز، كيجيش فيها اللوز، راه كيديروا لك غير لوزه كتكون هي كلها زريعه وذره، واللوز كيكون جوج حبات. صافي هادو ديال الفرomاج، هادي soft حتى هي. المهم راكم عارفين ولا ما نقول لكم، هادو مشهورين عندنا في المغرب، غير الا كان شي حد كيتفرج برا المغرب راه يبانوا لي هادو، يعني ما يعرفهمش. هادي cornet حتى هي تجي من قرمله، ها هي. المهم هما اللي جابوا هادشي صراحة، انا ما عنديش معدو بزاف. صافي تشهيت نصاوب ليا هذاك muesli فيت اللي كنت وريتكم اللي فيه الفرomboise والشوفان. صافي درت معاه جيرفي وخلطته وكليتو. وهذا نهار اخر كنا درنا فيه السفه هنا في ال week-end، درنا فيه السفه ماشي السفه العادية، درنا فيها كدجاج، هذه كنت كنقول حنا المدفونه. المهم درنا فيها الدجاج، عزيزه عليا انا السفه. صافي وخرجنا خدينا panaché بالليمون، وكنتمنى يعجبكم الفيديو، نتلاقاو في الفيديو الجاي.